باش تكون مقاول ما سهلاش، ولكن ماشي مستحيل. السلام عليكم مشاهدينا ومشاهدات. j'espère que vous allez bien. j'espère que راكم في صحة جيدة. ولفتوا دابا شوية على رمضان، ولفتوا شوية على كونفينمون في رمضان، في الصهد، في كل شيء مجموع بطاقة واحدة. مرحبا بكم un autre jour un autre épisode ديال البودكاست أصدقاء وفاميلا. كي ديما معايا لي زاكوليت ديالي حمزة ونسيم. الدراري صافا بخير؟ صافا الحمد لله. اليوم غيكون النوفيل ايبيزود. هاد المره خفيف شويه، بعدنا شويه على فهمتيني داك البروسيس ديال كريي برودوي، كريي سوسيتي، لوحه. دابا بغينا نشوفوا شويه لي كولابوراسيون افيك دي بارتي برونونت اللي يقدروا يعاونوك في الخدمه ديالك واللي يكونوا ضروريين باش دي بروجي ينجحوا او با. غنبداو هاد المره هذه في هاد الحلقه غنبداو بالديزاينر والجرافيك ديزاينر. كاين اللي كيقول ليه فيجوال ديزاينر، وكاين اللي كيقول ليه اليو اي يو اكس ديزاينر. راه ملفز راقد فهمتي راه دابا شوف في الديزاين كاين بزاف ديال لي كاتيجوري ديال الديزاين، فهمتي ما تخلطش. انا دابا باش نقدر لك من دابا نبدا نعطيك علاش جمعتهم كاملين. دابا جمعت الجرافيك ديزاين، فيجوال ديزاين ويو اي يو اكس ديزاين، غنجمعهم بثلاثه في قفه واحده، حيت سورتو باسكو عندنا ان اكسبير معانا في هذا الثلاثي هذا اللي هو السي حمزه، واللي غادي نبومبارديو هذه المره بالاسئله. يعطينا شويه على كومون سا سباس. انا ديسي نشوفوا بعدا الدراري كومون سا مارش، ونعطيكم لا ستركتور ديال لي ديسكوسيون ان شاء الله. قولنا الدراري كي دايزه لا سيمين ديالكم. احنا دابا راه في بريسك، احنا كنلعبوا في الوسط ديال رمضان، يعني غادي نبداو في داك لو كونط غوبور ديال رمضان يسالي. دونك قولوا لنا كيفاش حاسين براسكم، واش فيفمون كو سا سفينيس ولا صافي ولفتوا؟ شوف كل حاجه وبحلاوتها هذه تنقولوا ديما تيلحني الكره، كل حاجه بحلاوتها. دونك فيفمون كو سا فينيس وفيفمون كو هادشي كامل اللي كنعيشوه دابا فينيس اون ميم طون. والحمد لله رمضان داز مزيان الحمد لله. راك عارف فوالا برومي رمضان اللي غنعيشوه كنتأدبطو ديما معاه في التوقيت، في الخدمه، في الصيام، في الماكله. افون كنخرج وتشوف ديك الهوا، مي دابا المهم ما كاينش الجو ماعيتو مسدودين. سي دوماج مي اون اسبير كو انا حاس براسي بحال ندوز رمضان بشي بلاد اخرى ماشي في المغرب. اكزاكتومون كل راني فهمتيني في شي بلاد الغريبه عليا، فهمتي سي بروميير. انا الدراري بيني وبينكم ما حاسش برمضان كاع دايز. انت راه في شكل انت هو الكونترولور. ما كاينش داك الاجواء ديالو، هذا هو الكونترولور. كاين والو اصاحبي، ماشي فريمون ما حاسش برمضان. كانوا فايق لازم ما كيجيني جوع، ما كيجيني عطش، ما كاين والو، عادي بحال الكونفينمون فهمتيني. ايكونومي دينيرجي ما كتحركش بزاف. كطوم بعدا صراحه كندير سبور الصاد. سبور كتسمى سبور. انت كتسمى انت اللي قلبتي عليها. لا ولكن واخا كصاد صراحه زعما كنبقى بخير صراحه. زعما بالسبور ديالك وترونكيل. فهمتي الحمد لله. الحمد لله انا مازال دابا اون صاداب دو ميو كون بو. كدير شي سبور ولا والو؟ انا ما نكذبش عليك، في الاول كنت والو، في الاول الكونفينمون كنت والو، ومع دخل رمضان بديت شويه صراحه. نايس. عرفتي علاش في دوز خويا ما بقاش دوز خويا ما كيتحركش اخي. اون جوج خذ راحتك سيدي، خذ راحتك. انا بحال نسيم صراحه. انا لقيت غير واحد، نقدر نصيفط لك نسيم، لقيت واحد لاشين في يوتيوب ديال ماشي تيقولوا لك لي موفمون ديال خونا، تيدير لي موفمون معاك، تيدير المينيتور الفوق كيبدا يدير موفمون معاك. عرفت هذاك كاينين هادو، كاينين لي زابليكاسيون اوسي، كاين بحال هادو. انا خاصني غير الوناسه فهمتيني. دونك تيبدا يهضر قدام تيطرطا وانت كتحاول بلان. هو تيقول لك عرفتي فاش كيدير لك ديك لابوز، تيقول لك دابا غوبو دو 10 سكوند. انا كندير بوز، كندير غوبو دو 20 سكوند. عاد فوالا ما نزيدوش نعطيو. لا كاين شنو وي لو بلوز امبورطون هو كتحرك، هذا هو المهم.
le plus voilà c'est ça وكاينين le good vibes بدأ غندير. positive vibes c'est ça. اكزاكتلي. On passe à la structure de la discussion. Inch'Allah, غادي نعطيو الحمزة هو اللي يفتح يعطينا لافي ديالو على الخدمة ديال الجرافيك ديزاين واليو اي يو اكس ديزاين. وفوالا داكشي اللي يبغي يقول يبارطاجي معنا شي حوايج من لو فيكو ديالو. صافي حنا ديك الساعة نبداو عليه هجوم بلا كيسيون نسيم. صافي مشات. صافي مسير الله. سوبر دونك جوست قبل اون سول نبدا ولا مازال؟ استنى شويه افتتح. قبل ما نبداو لا ديسكسيون رابيدمون نبغيو نقولوا ولا في عنده مشكل في الانترنت. وي أخي، شوف ماشي مشكل. صافي بحال اللي كنطراش واحد ليبيزود. لا ترونكي فعندنا في لاباج عندنا اون باج انستغرام جديده الا كنتو مازال ما رجوانيتيوناش مرحبا بكم @podcast.awf وعندنا تيك توك حتى هو @podcast.awf لو ميم يوزر نيم حتى هو الا كان عزيز عليكم داك لو كونسيبت ديال لي فيديو كورت. اي بي اوسي غتلقاو واحد لو ليان ديما عندنا في لو جروب وفي لاباج فيسبوك وحتى في كلكو بوست انستغرام ديال اللي بغيتو تصيفطوا لنا ميساج فوكال كتدخلوا لذاك لو ليان كتصايب ريكورد كتسجلي لنا ميساج فوكال ديالك وفي ليبيزود الجاي ان شاء الله تسمعنا. فوالا اون فو ريميرسي انكم معنا ومرحبا بكم في لا ديسكسيون. دونك حمزه شنو تقدر تقول لنا على هذا الدومين هذا؟ دونك فاش غنبداو نهضروا على الديزاين اول حاجه اللي غنبغي نشرح للناس سي كو الديزاين فيه بزاف ديال لي كاتيجوري. من بين هاد لي كاتيجوري كاين الجرافيك ديزاين كاين اليو اي يو اكس ديزاين كاين باكاجين ديزاين كاين لوغو ديزاين كاين براندين كاين بزاف ديال الحوايج. دونك البراندين فهمتي سي الديزاين داخل في البراندين ماشي 100%. دونك الناس كاين بزاف ديال الناس اللي كيخلطوا تيقول لك انت ديزاينر كدير كلشي. شنو نقدر نعطيك واحد البلان كاين فرق ما بين واحد اللي كيخدم غير في الديجيتال وواحد اللي كيخدم حتى في البرينت. دونك الناس خصهم يبداو يفرقوا ما بين كل حاجه حيت الا شديتي واحد اللي سبيسياليزي غير في الديجيتال مولف بلي فورما ديال توسكي انستغرام يوتيوب كذا وداكشي راه فاش غادي تحطو في حدايا الماشين ديال البرينت راه ما يفهم والو. ديجا غير لا فاصون ديال التريتمون ديال الفيشي فاش كتبغي تعطيه لخونا اللي غادي يخدم في البرينت ما غادي سي فريمون با لا ميم شوز. دونك انا جو سي بلوس في توسكي ديزاين في لو ديجيتال كنخدم البرينت مي سي با ما سبيسياليتي وكنخدم شويه ديال اليو اي يو اكس ماشي شويه مي خدمت بزاف ديال اليو اي يو اكس. انا غنهضر على هاد الجوج اللي بلوز او موان جو سوي سبيسياليست فيهم. في توسكي جرافيك ديزاين كتبدا من لاشارت جرافيك وانت غادي حتى السوشيال ميديا حتى الايميل تمبليت حتى داكشي. بالنسبه لي يو اي يو اكس بغيت نشرح واحد لو بوين في هذا لو دومين. اليو اي ماشي هو اليو اكس. اليو اي هو شنو كتشوف انت في السيت انت اوتون كوتيليزاتور داكشي اللي كتشوف. باش نشرحوا الناس يو اي سي يوزر انترفيس ياك. اليو اكس هو اليوزر اكسبيرينس. ميرسي. اليو اكس هو اليوزر اكسبيرينس هو كيفاش انت كتخدم بالسيت. دابا انت فاش كتدخل السيت وكتلقى سلايدر وكتلقى بوطون وكتلقى ان تكست وكتزيد كتهبط كتلقى هاد دي زيكون من هنايا وداكشي هادشي سي اليوزر انترفيس. فاش كتكليكي على مثلا ليكون ديال لوغين وكتمشي للون باج لوغين ومن تما كتدخل كتدخل مثلا الانترفاس لداخل سي هادي هنا اليوزر اكسبيرينس هو لو بروسيس منين كتبدا كتدخل منين كتحط اللينك ديالك حتى كتسالي. الا كنتي في سيت اي كوميرس كتشريتي ولا اكزاكتومون سي البروسيس ديال كيفاش كتخدم في السيت بور فاسيليتي وحده الانترفاس وحده الاكسبيريونس. اكزاكتومون هذا غير دخل شويه اون ديتاي. كاين دي زاجونس اللي كتلقى اليوزر انترفيس كيخدم بوحدو سبيسياليست غير في الانترفاس. دي فوا ماشي ديما ماشي كاع اليو اي ديزاينرز كيكونوا كيخدموا الكود ولكن كاينين اللي كيقيسوا في الكود سي ان افونتاج راك عارف. واليو اكس كاين اللي سبيسياليست في اليو اكس كيخدم غير لي بروسيس كيبدا من الواير فريمين حتى كيدوز للبروسيس بالبروتوتايبين كامل. دونك هنا بحال قلتي سي دو جوب ديفيرون اللي كيقدر يديرهم واحد ولكن واحد الا كان يخدم عليهم ما يمكن ما غاديش يكون اوسي بحال اوسي بارفي كو لا كانوا جوج فهمتي سي نورمال. جو بونس كو في اليو اي يو اكس هضرت شويه على ما يمكن ندير لوجيسيال غنهضر على كلكو لوجيسيال باش انا كنخدم. كاين ادوب اكس دي
هو اللي كنخدم به انا كيجيني ساهل وي. كاين فيغما كاين سكتش هاد جوج وي. معروفين دابا والانيماسيون تتخدم المهم انا كنخدمها بانفيجن داكور بارابور للجرافيك ديزاين كنخدم كاين كتجمع تو سكي لوغو كتجمع تو سكي فلايرز بروشور دي كليون جوستومون قبيله كنتي هضرتي على لا شارت غرافيك هادو هما لي كومبوزون ديال اون شارت غرافيك كيلكو لا شارت شوف لا شارت سي تري رار فين بعدا انا كيجي عندي كليون تيقول لي بغيت اون شارت غرافيك دابا هما كيسمعوا اون شارت شنو هي كتجيهم اون شارت كتجيهم بحال صافي بغيت لوغو مي اون شارت اون فري شارت راه كيكون واحد لو دوكيومون اللي كيتليفرا مع لو لوغو اللي كيكونوا فيه بزاف ديال زيكسبليكاسيون جو بونس ياك لي شابيتر اكزاكتومون كيقدر يكون امبوزي على شي ديزاينر اللي يجي يكون يخدم لوغو هما يعطيوه لا شارت غرافيك اللي يخدم بها كيفاش بحال دابا في الكايت شارج تيكونوا عاطينو ديك لا شارت غرافيك لا شارت غرافيك راه سي لو ديزاينر اللي كيخدمها داكور مي سا يمكن لك كاين واحد لو فولي ديال لا كيسيون الناسيم اللي تقدر تكون باغ اكزومبل انت بغاوك دير غير واحد لو تروك سبيسيفيك هما ديجا عندهم ان ديزاين بري ايطابلي شوف انا نعطيك لا شارت غرافيك نورمالمون انا كيفاش كنخدمها شنو كنكون حاط في لو سومير ديال لا شارت غرافيك كنكون حاط اللوغو تايب سي كنعطيهم لا فيرسيون ديال اللوغو كي تخدم به فهمتي سي لا فيرسيون بيزاج ولا فيرسيون فيرتيكال ولا فيرسيون اوريزونتال ديال اللوغو كنكون عاطيهم لونيفير ديال لي كولور فهمتي لي كولور ديال اللوغو اون باليت باش يقدروا يخدموا كنعطيهم اون فيرسيون مونوكروم اللي كتكون نوار اي بلون فهمتي نوار سور بلون بلون سور نوار كنعطيهم اون فيرسيون ابريجي سي الا كان مثلا لوغو تيبوغرافي كتكون فهمتي غير تي ولا شي حاجه ولا ليكون بوحدها وكنعطيهم اون لا طاي مينيمال اللي ما يفوتوهاش سينون لو لوغو ما يبقاش كيتقرا كنعطيهم اون زون ديال لا بروتيكسيون بحال دابا اللوغو بحال هكا كتخلي مثلا 2 ولا 3 ملم في الجناب ديال اللوغو كامل كنعطيهم لي فون فين يقدر كيفاش تخدم باللوغو على لي فون مثلا الا كان فون بلون راه غتخدم لي كولور ديالو كان مثلا فون ان بو فونسي غتخدم اون فيرسيون بيضاء 100% الا كانت اون ايماج خصك دير مثلا واحد الاوفرلاي واحد اللاير كحل وكتنقص من لوباسيتي كتعطيهم هاد لي ديتاي وكنعطيهم لونيفير ديال تيبوغرافي اونيفير تيبوغرافيك سي الفونت باش مخدوم ولا فونت اللي تقدر تالتيرني باش تخدم معاهم مثلا في اون فلاير ولا في شي حاجه دونك سي فريمون ان باكيج كامل فيزوال نورمالمون هذه هي لا شارت غرافيك ولكن فاش كتجي عندنا كليون وكتقول ليه مثلا اكزاكتومون دوكيومونطاسيون باش اي ديزاينر غادي تجي عنده تقول ليه مثلا بغيت فلاير تعطيه لا شارت غرافيك غادي يعرف كيفاش يخدم بديك اللوغو تيعرف شنو يخدم لا تيبو اللي يخدم بها وكلشي ماشي انت كتجي كتقول ليه بغيت فلاير وصافي عطيني اللوغو فورد ولا فهمتي راه ما يمكنش حيت كاينين داك اللي تيصيفط لك لوغو في اكسل دير فيه في اكسل جوستومون لا سورس ديال هادشي كامل سي كو الاغلبيه ديال لي كليون اي سو بو و جو بونس الغالبيه دابخي ليكسبيريونس سي كو ما كيكونوش فريمون عارفين الخدمه ديال ان ديزاينر كي دايره والقوام ديالها ولكن شوف خص عاوتاني فاش ان ديزاينر كيجي عنده ان كليون اللي كيعطيه لوغو في وورد ولا في اكسل كتجي عنده كتشرح ليه كتقول له فلان راه ما يمكنش انا نخدم لك شي حاجه دو كاليتي بان لوغو في وورد فوالا كتبقى تشرح ليه حتى كيفهم حيت ما يمكنش فوالا جو بونس عطيتيني واحد الريزومي زوين مي فوالا اون فا افوار بلوس دو ديتاي في هاد لي كيسيون اللي تنطرحوا عليك مرحبا ديجا غير الطريقه باش كتهضر والطريقه باش كتابوردي لو سوجي سا دون واحد ليدي على الفايبز ديال ان ديزاينر وكيفاش فهمتيني خص لينيرجي ديالو كتكون وكيفاش كيدير يقسم على لي زيدي فوالا نسيم اسكو تا دي كيسيون ولا نتوكل على الله بيان سور ضروري لا عارفكم مجد ليه بزاف لا موجه اوكي مرحبا ايكوت ديجا خي حمزه كيفاش لو ديبي ديال ان بروجي في ديك لا فاز ديال الكونسيبت الاول كي تتحس بديك لامبليكاسيون اللي تكون فيها حيت تكون واحد لا بريسيون
ناصحه شويه بحال كلشي تيتسنى منك داك لو ريزولتا اللي غادي يخلينا نديماريو البروجي ولا نبداو ان موديل ولا Juste, ديك ليدي. avant que tu répondes à Hamza, rapidement, Bon. ما غاديش نقدروا نتعمقوا في كل كيستيون باش نقدروا نجيبوا 35 minutes de l'épisode. سير ماشي مشكل. On va avoir ton avis, on va passer aux questions. Pour la question de Nassim, c'est simple. انا فاش كنكون غادي نبدا بروجي اول حاجه كندير سي لا ريشيرش. كنمشي عند الكليون تنقول ليه عطيني لي زيدي اللي عنده لا فيزيون ديالو. كنمشي ندير انا دو مون كوتي اون ريشيرش على داكشي اللي هو كيتخيل في البروجي ديالو. الا انا كنت غادي نامن معاه في داك البروجي راه غادي غنخدم معاه. الا ما كنتش انا غادي نامن صعيب باش ناكسبت ديجا داك البروجي من الاول، حيت باش فاش كتكون مامن زعما كتامبليكا في داك لو بروجي 100%. ما كاين با د ليميت. فاش كدير لي ريشيرش كتكون كتقلب من نيتك فريمون. منين كيكون بروجي اللي كيبان لك فلو منين كيكون عندك داك لو بروجي فلو ما عارفش لو كليون شنو باغي، غير الا كنتي محنسر في الصرف هو فاش غادي تاكسبت ديك البروجي، مي سينو راه غدوز. ديك الخدمه الاولى اللي بنادم ما تيكونش كونفانكو من حاجه واخا هكاك تيخدمها للكليان كيطرا فيها مشاكل في الاخر هذيك سولو مون اكسبيريونس. علاش؟ حيت ما يقدر ما يعرفش يدافع على ليدي ديالو يقدر حيت لا لو ديزاينر ما كيكون مرتاح لا لو كليون تيكون عارف فين غادي. فهمتي؟ عندي سي ان افي وي. عندك une petite question rapidement, c'est شنو هي à ton avis la différence ديال الا شي واحد اليوم عند porteur de projet يبغي يخدم avec un designer freelance et la différence مع une agence de design. غادي نقدر نقول لك avec un designer freelance كاين دو كا. كاين واحد اللي غادي يكون عنده اسي ديكسبيريونس والثاني اللي يلاه غادي يكون بادي. اللي عنده الاكسبيريونس تيكون عارف شنو غادي يطلب من عند الكليون كوم انفورماسيون باش انه تقدر تسهل عليه الخدمه. واللي يلاه غادي يكون باغي غير ياخذ البروجي باش يخدمه. فهمتي؟ هذه غير هذه غير بين دو فريلانسر، واحد بادي واحد اكسبيريونس. اون اجونس كتكون القضيه سي فريمون تري ديفيرون. علاش؟ حيت ماشي الديزاينر اللي كيكون غادي يخدم مع لو كليون ما كيكونش ان ليان ديريكت في الاول. سي سوا كيكون ان كوميرسيال اللي جايب لو بروجي ولا كتكون داك الديريكتور ولا ديريكتريس دو ماركتينغ هي اللي واخده داك لو بروجي. فهمتي؟ ما كتكونش كتخدم افيك ان كليون ديريكت. وفاش كتكون الخدمه اونتر دو اجونس مثلا انت ما كتكونش بحال دابا لو كليون ديالك سي با توجور هو داك المول ليدي. فهمتي؟ كيكون بارفوا لو كليون ديالك هو مثلا واحد خونا فهمتي شارجي دو ماركتينغ ولا كومونيكاسيون ديال واحد لا سوسيتي. كيكون ان كليون انترن لا سوسيتي. كتكون القضيه شويه فهمتي كتكون كوربوريت بزاف. فهمتي؟ دونك تبع واحد لي زيتاب وفهمتي في تو سكي دو في تو سكي خص تكون واحد شنو نسيم لو بريف دونك خص كيكونوا بزاف ديال لي زيتاب. وهذه الا عطيتيها فريلانسر غادي تجيه شويه صعيبه في الاول في الخدمه. ماشي بحال ديك الساعه ما كايناش تامن بالبروجي ولا شي حاجه. ديك الساعه كيتحط لك البروجي كتخدمو وكدوز اكزاكتومون حيت كيكون بلوس دو ديتاي. اوكي. وانت دابا خديتي ان بروجي كي تدير تكولابوري مع لي كوبي رايترز مع لي شيف بروجي ولا مع لي ديفلوبر كي تدير تسهل ديك لا كومونيكاسيون ساشون كو غنبدا من تحت. جو ديتاست دو طرافاي كنكره نخدم مع لي ديفلوبر حيت كيكونوا فلو. ما عمرك بحال دابا ديفلوبر سورتو اللي كيكونوا فريلانس ما كيعطيكش راس الخيط. كتبقى ديما مرون ما سورتو الا ما كنتيش كتعرف شويه في الكود كيعذبك في الخدمه وما كيجيبش لك لي ديدلاين هما هادوك. دونك ما بلانش وهذا غادي نهضروا عليه ان شاء الله. شي حاجه صعيبه كيحيدها. سينو مع الناس اللي كيخدموا الكونتوني وداك الشيء غادي نعاود نرجع. الا كان داك الانسان اللي غادي يخدم مع اكسبيريمونتي كيكون عارف القوالب ديال الخدمه. الا كانت اون فلاير غادي الا كان فلاير غادي تقول ليه الدراري كنقولوا ولا اون فلاير باش راه حيت المهم هذه لا دوزيام فوا اللي كنقولها. فاش غادي تكون كتخدم فلاير مثلا تعرف انه غادي يعطيك شويه ديال التكست ولا غادي يعرف يحط لك مثلا تكست هنا تصويره هنا وهذه سي با لا ميم شوز كو الا كنتي غتخدم مع واحد اللي ما عارف والو غادي يقدر يجي يعطيك مثلا فهمتي وورد اكا عامر بالكونتوني ويقول لك هاك خدم لي فلاير اسينك. ما يمكنش. فهمتي؟ المهم كاين هاد
ديتاي ميم بور لو ويب بحال دابا فاش كتكون خدام افيك ان كليون في اليو اي وكتكون خدام انت مثلا ما عطيكش هو الكونتوني من الاول كتخدم نتايا بلوريم ايبسون كتكون موجد واحد لي بارتي مثلا ديال لي باراغراف فاش كيجي داك خونا اللي غادي يخدم الكونتوني الا ما كانش اكسبيريمونتي غادي يكتب لك بزاف دونك غادي يهرس لك كاع داك الديزاين اللي خدمتي انت دونك ضروري خصكم ديما تبقاو اون كولابوراسيون دونك ضروري لا كومونيكاسيون اونتر ليكيب اللي غادي يخدموا كاع كومونيكاسيون بي ديريكسيونيل ديك اللعبه واحد عنده ليدي خصو يقولها للاخر الاخر جا شو حتى هو الكونتوني ولا كري هذاك الشيء تكونش الحشمه سي صا لا هو ما خصهاش تكون الحشمه راه الخدمه هذه دونك راه كاين اللي كيحشم كاين اللي كيحشم بزاف لا لا بارفوا هو ديك parfois je الحشمه pense تخرج ان برودوي ولا ان سيرفيس ديفيكتوي راه ouais تخلها في البال لا parfois ما كتكونش غير الحشمه parfois غير داك لو مونك دو كومونيكاسيون ما كيكونش عند لي دو بيرسون لو ميم يعني لي ميم ديفينيسيون عندي واحد بتيت اكسبيريونس الا قدي زعما نبارطاجيها وفوالا انت معانا دابا كوريج موا سي جو مو ترومب هي ديك القضيه ديال لون دي فوت الكبار اللي كيدير باغ اكزومبل ان بورتور دو بروجي ولا ان كونتنت كرييتور هو كيبغي امبوزي ديك ليماجيناسيون اللي عنده في راسو كيبغي امبوزي على الديزاينر وهذيك هي اخيب حاجه جو بونس اللي يقدر يدير سي ان غروند فوت حيت جو بونس او ليو دو انه امبوزي ليماجيناسيون ديالو يفون ميو انه غير يشرح سون بوت لو بودجي لي انسبيراسيون لو فيلينغ اللي باغي يدوز لي بريوريتي اللي عنده اون تيرم دانفورماسيون ا ديفوزي ou il a qu'un autre contrainte وصافي ويخلي الاخر بحال قلتي هو دي كونستيتيو واحد الريزومي ديال البريف ولكن ما يدخلش في الكرياسيون الميم شوف هاد لو كان اللي هضرتي عليه سا ديبون صراحه على حسب لو كليون حيت دافا كتلقى لو كليون كان عنده ان برودوي ولا كان عنده كانت عنده واحد لا كرياسيون اكس اللي هو كان باغي غير يديفلوبيها فهمتي بحال دابا نعطيك ان اكزومبل خفيف مثلا شي واحد اللي خدام اون ابليكاسيون 2 دي ان جو فيديو بغى يدوز لا 3 دي فاش غادي يدوز لا 3 دي ما غاديش يمشي عند خونا ديال لا 3 دي وغادي يقول ليه ها انت ها شنو بغيت وغادي يخليه يمشي في ليماجيناسيون ديالو هذا غير ان اكزومبل صغير غادي يقدر يجي عنده يقول ليه ها انت ها لا فيرسيون 2 دي ها كيفاش انا كنتخيل لا فيرسيون 3 دي ها كيفاش بغيت نطورها فهمتي داكور دونك غادي يعطيه بحال قلتي دي جايد لاينز ولكن ما خصكش تليميتي ليه لا كرياتيفيتي ديالو سينو غتقتلو راني صايب واحد 3 بوين داخل فيهم هاد القضيه غادي نقولهم ان بو بلو طار نخلي الناس يطرح عليك السؤال ديالو مي واحد 3 بوين اللي يقدروا يسهلوا بزاف لا كومونيكاسيون اونتر ان بورتور دو بروجي ولا كان في الماركتينغ قاعد يتعامل افيك ان ديزاينر مرحبا سير نسيم شنو en fait c'est question فيها deux questions جو كيفاش كتعرف ان بروجي تسالا وباش كتحس ملي كتسالي ان بروجي فكرني في واحد الانترفيو ديال واحد مراكشي باش كنحس شوف ان بروجي بيني وبينك كتعرفوا سالا باش كتخلص عندك شوف لازم كتعرفوا سالا فاش كيقول لك الكليون صافي ساليت ما خصك تعطيني حتى حاجه واحده اخرى ولكن هاد سالا سا ديبون صراحه الا كان لوغو نقدروا نقولوا سالا الا كان فلاير غادي نقدروا نقولوا سالا فاش غادي دير ليه البرينت راه نقدروا نقولوا سالا تيت امبوسيبل نقولوا سالا انت راك عارف هادشي حيت سي جامي فيني سي ديما كلكو تكون واحد الفيرسيون ضروري ما خصك تبدا ديما دير معاه الابديت ابار الا كنتي انت غادي تقول ليه فلان نعطيك هادشي وسير نساني ما كنديروش بزاف صراحه ولكن الحمد لله ما كنرجعوش عندي بزاف باسكو صافي فهمتي كيخافوني ما نمشي في خيالي باش كتعرف بروجي فيني راه قلت لك سي فهمتي صافي كتسالي خدمتك كيكون لو كليون ساتيسفاي كتخلص كيكون هو فرحان هذا هو المهم هادشي في لو كا فين تيكون مثلا كايت شارج اللي ضروري تخدم سولون داك الكايت شارج تساليه تليفري ليهم لي ليفرابل اللي بغاو في داك لو طون في الديدلاين ديدلاين ماشي في ديدلاين صراحه دي فوا كتزقل ديدلاين بواحد 4 جور 5 جور بليزون دي فوا شوف نتوما بزاف نتوما ديفلوبر ما هضرش عليك ما تشجعش عليها عاوتاني اخي لا ولكن شنو كنت باغي نقول واحد النقطه ما خلانيش دي فوا كتسالي قبل من الديدلاين بشي 4 جور ولا 5 جور اوسي فهمتي سا ديبون لا كومبلكسيتي دو البروجي بلوز اون موان بيان سور ديك الساعه صافي تليفري ليهم ليفرابل السلام عليكم الا كان شي فيدباك واش سي توجور بري اون شارج من عندك ولا
شي فيدباك باغيين يزيدوا. شوف هذا سي ان بوين تري امبورطون هو هذا البلان ديال الفيدباك غنقولوا بالزربانو في المسافه ما تخافش لي فيدباك خص تهضر ديما مع الكليون في الاول على لو نومبر دو ريفيزيون اللي غدير في الاخر ديال البروجي ماشي انت غادي تمشي غادي تعطيه مثلا فلاير وغادي يبقى يقول لك لا انا بغيت هذه في الغوز لا انا بغيت هذه في الصفر انا بغيت هذه في الليموني صفر وغوز اخينا في العاد ستايك بهاد النهار المهم دونك خص في الاول تقول ليه مثلا فاش غادي نتفاهموا على هذا لو بري بور دو موديف ولا 3 موديف في الاخر ديال البروجي ماشي ان نومبر ليميت سي ربانو فلات انا ديك لا من النهار الاول يموت المش لا سي تري امبورطون باش كيكون شي بوين امبورطون هو اللي عنده لا بريوريتي دونك جو سوي اوسي داكور افيك واحد لو بوين قالوا نسيم ديال الكاي تشارج جو مو دي انت صايب شي سيت سي فري السيت ما عمره ما كيسالي ولكن انت اللي بغا من بعد انت ساليتي لاطاش اللي عليك وبغا من بعد يزيدوا شي حاجه ça va être considéré comme un nouveau projet c'est vrai c'est une continuité ça va être un nouveau projet بالقوام ديالو بوحدو bien sûr با انا نحيد عليه دوك لي 3 بوين رابيدمون الناس اللي باغيين يكون عندهم دي بتيت زاستيوس ديك كيف تستعمل how to use بس دي كيف تستعمل ديزاين روكا هو الاول انك كتحاول تادابتي الديدلاين افيك لو ديزاينر لوي ميم حنا يلاه هضرنا عليها دابا باسكو غالبيه الوقت ما كتكونش كتعرف لو جوب فريمون بيان الا ما كنتيش دوزتيه دونك لو جوب يقدروا يدخلوا فيه بليزيور زيتاب دو كرياسيون كتدخل فيه لانسبيراسيون ال ميم كيدخلوا فيه هاد الريفيوز اللي هضرتوا عليهم نتوما كيضروا فيه الا كانوا يكونوا شي ادابتاسيون او كور دو روت دونك هادشي كامل دونك ديما خدم الديدلاين افيك لو ديزاينر لوي ميم ما ديروش راسك تجي تحط عليه الديدلاين الثانيه هي utiliser des références connues des exemples باش تشرح للديزاينر ما عمرك ما تجي تعطيه الكلمه فاغ فهمتي تجي تقول له بغيت تكون ساكلاك بغيت شي حاجه تلصق في الراس هذه صافي غيان دير باسكو سي تري ريلاتيف سي تري فاغ مي او ليو دو سا جي عنده قول ليه عطيه اكزامبل دي تروك اللي انت عجبوك اللي انسبيراوك اللي انت كتشوف بروجي ديالك يكونوا في لو ميم تيم لو ميم ستيل troisième truc rapidement هو ان لو ديزاينر هي اللي مهمه بزاف داخله في الاداب ديال الكولابوراسيون هي لو ديزاينر سي ان كرياتور سي ان ارتيست راه جو كوني بزاف ديال لي ديزاينر اللي كتلقاهم فريمون كبروا بزاف كيديروا دي زيكزيبيسيون علاش سي ان ارتيست ما خصكش تعتبره كوم سيكريتير يعني ماشي راه سي كيلكان اللي يجي يحط لك واحد الفيزوال يمشي في حاله سي كيلكان اللي تكون عنده لا توش ديالو في لو روندو فينال وخاصك تامن به اسمح لي غير ان بوين فيت في هاد البلان اللي قلتي دابا في الاخر راه فاش كيخدم بحال دابا مثلا ان ديزاينر فاش كيخدم ان كليون راه ديك الخدمه اللي كيخدم لها راه هو كيبغي يحط لو ماكسيموم ديالو باش ديك الخدمه يقدر يحطها في بورتفوليو ديالو باش يقدر يجيب بلوس دو كليون هذيك الخدمه عنده هو راه شي حاجه فريمون خصو يدير يخلق فهمتي يدير شي بلان في شكل ما عمره ما دارو باش يقدر يحطو يفتخر به بحال كيكون كيجمع شي كوليكسيون وجوستومون قبل ما تبدا مع ديزاينر الا بغيتي تامن به من بعد خاصك في الاول تشوف بورتفوليو ديالو وشوف واش لا توش ديالو داخله في لا فيزيون ديالو ديك لومبرانت ديالو حيت بحال اللي قلتي سي دي كرياتور سي دي ارتيست اون ميم طون سي سا شاك ارتيست عنده واحد لا توش ديالو اللي هي واحد بحال لومبرانت ديك البصمه اللي تيكون هو مخلي في البورتفوليو ديالو هنا راه تعرف واش سي اون اديكواسيون مع الخدمه اللي بغيتي انت تشوف اللي بغيتي تكريا اللي بغيتي داكشي تخدم سي اكزاكتومون سا دونك فوالا سي سؤال عندي واحد سؤال سي اكزاكتومون كنت نقول لك واش عندك دي كيسيون نختموا بهم واحد السؤال واش بوغ ان ديزاينر اسكو ضروري يكون تيقيس في دي كروكي دي سكيتش في اوراق يكون تيعرف يرسم ديك لو ديسان بارفي مثلا غيشوف شي زنقه غيحطها قبل ما يتلاح الديجيتال ولا بنادم يمكن له يتعلم ديريكتومون ديجيتال في لا كرياسيون ديال لي لوغو انا ما كنعرفش نرسم دونك نقدر نكون انا ان اكزامبل بالنسبه لدوك الناس اللي تيقول لك لا بغيت ندخل الجرافيك ديزاين ولكن ما عنديش سكيلز ديال الرسم فهمتي مي الا كنتي كترسم صافا تيدي بزاف سورتو فاش تكون مع كليون مثلا في ان برينستورمينغ ديال بغا مثلا لوغو ولا شي بلان تقدر تجيك اون ايدي تحطها ليه سوغ بلاص فهمتي ولا مثلا فاش كتخدم يو اي كتخدم على اليو اكس مع كليون تقدر دير السكيتش داكشي بالزربه وتخدمو
مي سا نونبيش انك تكون ما كتعرفش كاع ترسم ما كتعرفش تهز قلم وتولي جرافيك ديزاينر. مي فهمتي داك البلان ديال فاش كتكون كترسم كتعاونك تقدر تكون كتخدم حتى في ديجيتال بينتين. هذا سي ان دومين واحد اخر بلا طابليت تو ديك هذاك سي ان دومين واحد اخر كاع اللي داخل حتى هو في الديزاين بيان سور اللي ما ذكرتوش قبل. حيت الديزاين عالم راه كاين عرفتي دي كرياسيون ديال شوف انيمي، كاين لانيماسيون، كاين 3 دي اللي ما هضرتش عليها حتى هي كاين راك هضرتي على لا لانيماسيون 3 دي في سيغتان مومون. لا 3 مي دي ماشي في كاين لو ديزاين ديال دي برودوي. دي فوا تلقى ان ديزاينر في شي شركه داير ان برودوي اللي تيكون هو البيست سيلر ديالهم. كاين ديزاين دانتيريور. لي ديزاينر ديال لي منويزي راه هما سي دي طابل ديزاين. هي برودكت ديزاين. شوف صغرنا انا بعدا في صغري ملي كنا تنسمعوا ديزاينر بحال هكا سيتي في سوسيتي راه تيدير ان برودوي اونيك ولا هو اللي تيبقى يحماق. كنا تنشوفوها في دي فيلم تيبقى يحماق. انا فاش كنت صغير كاع ما كنتش كنعرف شنو هو الديزاينر. لا مي ملي كنتي تتعرف بحال هكا اون شيز توب ديزاين صافي دير سيتي شي حاجه اللي خارقه على العاده. انا اول مره سمعت الديزاين سيتي ديزاين الحوايج وعاد من بعد هذه سيتي كنت صغير. سي صا سي واحد العالم اللي بوحدو زعما وكبير واحد العالم اللي خص الدراري الصغار يعرفوه. وي والله حتى انا ما عمري ما تلاقيت مع شي واحد صغير وتيقول لي انا عارف شنو هو الديزاين. وكاين واحد الخدمه كونسيبتيل يلاه بانت اللي هي اكسبيرينس ديزاين ديال الاكسبيرينس. يعني ماشي اليوزر اكسبيرينس ماشي داكشي اللي هضر عليه حمزه. هذه غير الاكسبيرينس ديزاين يعني كتخدم على لو تيب دو بروفيل. كدير واحد لا ريشيرش على لو تيب دو بروفيل اللي يكون كليون كو سوا ديال ان تروك ديجيتال ولا ديال ان ماغازا وكتخدم ليه اليوزر جورني ديالو وكتقنها. فهمتيني اليوزر جورني ديالو ديال انه يبقى ديما اونغاجي وانتيراجي فهمتيني مع لا بلاتفورم ولا مع لو ماغازان حتى كيشري. وكتديزايني ديك الاكسبيريونس ديال الكليون فاش كيكون يلاه تحت في لاندين بيج ولا يلاه دخل الماغازان حتى كيشري. وكتصيب الواير فريم كاع سي لو فو وعاد كتعطي لا مان ديك الساعه. هذا هو اليو اكس ديزاين اللي هضرت عليه قبيل. فوالا سي هذا البلان هذا غير هذا الاكسبيرينس ديزاين بحال قلتي كيمشي ان بو بلو فاغ في دي فونكسيون ماناجيريال. فهمتيني كيمشي ان بو بلو فاغ في دي فونكسيون ماناجيريال ديال انه يقدر يدخل ديال انه الا خاص كلكان ديال شي ايكيب يكون حاضر في شي بلاصه الا خاص زاد شي فونكسيون كامله وهو يفكر فيها كيدير لا ريشيرش على لي بيرسوناج يعني لا تارغيت نيت كيسيب له واحد البتي بروفيل بحال قلتي دي خدم اون كولابوراسيون. سي كوم سي هاد الخدمه ديال الديزاين تيلمون كبيره وتيلمون عليها الطلب كولات شاك بارتي ديالها ولات خدمه ابارونتيير. فهمتيني فهمتيني غادا وكتقسم بحال الشكل ديال بحال الشكل ديال سناب شات عندهم صيفط فيديو حتى انستغرام عندهم صيفط فيديو جو سناب شات شدوا غير ديك لا فونكسيون رجعوها بلاتفورم. سي لا ميم شوز دابا لي طاري في الديزاين كتلقى كيشدوا غير اون بارتي من لي فونكسيون ديال ان ديزاينر ولا ديال يو اكس ديزاينر وكيرجعوها حتى هي خدمه ابارونتيير. خدمه سير حيت كيلقاوك عندها فهمتي المنافع ديالها. فاش كتتقن كتكون كتعطي فريمون ان في لو ريزولتا فيه. مي بون دراري شكرا بزاف بور سيت ديسكوسيون سورتو شكرا لحمزه حيت هو اللي عطانا هاد المعلومات كاملين على الانترفيو. اون اسبير الا كان شي واحد مازال عنده دي كيسيون يحطهم لنا في انستغرام ولا في شي بلاصه كومونتير في يوتيوب كومونتير في الجروب في لاباج مرحبا. اون اسبير كو الا كان شي واحد يلاه باغي يتلاح لهاد الدومين ولا يلاه بادي في هاد الدومين نقدروا نكونوا فهمتيني سي بوسيبل زدناه شي انفورماسيون بوتيتر ولا انسبيريناه ولا انا عرف كو سي با سون تروك فهمتيني هذه مهمه. اي بي فوالا دري شنو تقدروا لو بتي تروك اللي تقدروا تخرجوا به في هذا الديبا هذا ان بوين ان مو. انا نقدر نقول لي ديزاينري خصهم يعرفوا يفالوريزيو خدمتهم ويدافعوا عليها pour qu'ils puissent leur donner واحد لا فالور لي elle le mérite. فهمتي والكليون ما يبقاش يحقر لو ديزاين. سي اول حاجه كتشوفها واول حاجه الا تعجبك ولا ما غاتعجبكش. اوكي غنكومبليتي الهضره ديال نسيم. لو كليون خصو يفالوريزي الديزاين حيت هو وجهه باش غادي يمشي يوري لشي واحد شي حاجه غادي يقول لها خدمتي وإلا كانت ديك الخدمه خايبه راه هو خايب
سي صا. دونك هذه هي الهضره اللي نقدر نقول. انا غادي نقول زوقت بيع. غادي يحتاج هو سي لا ميم شوز. C'est ça. Voilà, on vous souhaite une très bonne fin de Ramadan. Beaucoup de courage et نتمنوا لكم كاع السلامه في هذا الكونفينمون هذا، وتهلاو في راسكم وتهلاو في الصحه ديالكم. كنتمناو ان كنا خفاف عليكم وان ما ديتو معاكم واخا غير شي تفويجه معنا في هذا الابيزود هذا. كي ديما ما تنساوش كاينه لا باج بودكاست اصدقاء وفاميلا، وكاين لو جروب اللي كنناقشوا فيه بلوز انتيمون بودكاست اصدقاء وفاميلا، انستغرام @podcast.awf ولو ميم يوزر نيم في تيك توك، يوتيوب واش بغيتي ما مشيتي دابا غير ما بغيتيش. شكرا بزاف انكم تابعتوا معنا، وان شاء الله الحلقه الجايه غادي يكون ان اوتر دومين وتاو بلا ميم ستيل ان شاء الله. ونبودي على سيمين بروشين. شكرا للدراري انكم حضرتوا معنا. مرحبا وبليزير. على سيمين بروشين دابا. على سيمين بروشين. السلام عليكم. باي. بغينا حتى حنا يكون عندنا استرونوت ديالنا مغربي. إلا كان هذا هو الدومين اللي عجبك آمن به.